أنا اسمي سولين سيدو من جنديرس، عمري 15 سنة. ويعني أنا وصغيرة يعني كنت كثير بحب أعزف على البزق، وابن عمي شجعني من شي سنة، بعزف من شي سنة أنا. وكمان يعني قبل الزلزال اشتريت بزق جديد، بالزلزال انكسر، يعني كان غرض كتير غالي علي. ما ارتحت لحتى رحت صلحته، ويعني رجع يعني أحلى، يعني أحسن من أول وجديد، صرت أعزف عليه أحسن من أول وجديد.